السلام عليكم ورحمة الله بكم في بيت بي فوتبول. اليوم غادي نشوفوا الفيديو الثاني في لا فورماسيون ديال ال دي ام ونحاولوا نشتغلوا على لو سونتر غرافيتي. بالنسبه لو سونتر غرافيتي يعني ديجا شفنا الفيديو الاول كان فيه واحد الشكل، اليوم غادي نشوفوا واحد الشكل هذا. واخا بالنسبه لهذا الشكل حنايا اللي بغينا هما هادو اللي كاينين فيهم الشريطات. واخا دونك بحال عندك الدائره فيها الشريطات، هادي فيها الشريطات، هاد نصف الدائره فيها الشريطات، وهاد التويشيه هادي حتى هي فيها الشريطات. واخا دونك هكا هادي، ولكن كيف ما كتلاحظوا عندنا هنايا شي بحال هذا الشكل واحد مع ستة. كيف ما كتشوفوا فيهم واحد البياج، يعني ما يمكنلكش تعرف المساحه ديالهم ولا تعرف لو سونتر غرافيتي ديالهم. واخا كيف ما كتشوفوا بحال هذا واحد هذا، يعني هذا الشكل هذا يعني كيف ما داير هو داير بحال هكا، داير بحال هكا هكا. يعني صعيب باش تعرف الشكل ديال هذا او دير سونتر غرافيتي ديالو ولا شي حاجه. يعني هنا شنو غادي نديرو؟ غنحاولوا نعتبروا هذا كامل مستطيل، يعني هذا كامل نعتبروه حنا مستطيل وغادي نسميوه واحد. صافي. وشنو غادي نقصوا منه؟ غنقصوا منه هاد جوج هادي ونقصوا منه هاد ثلاثه هادي. واخا يعني هذا كامل نقصوا منه جوج نقصوا منه ثلاثه باش نلقاو هذا اللي حنا عندنا به الغرض. واخا بالنسبه لهاد السته هذا عاوتاني كيف ما كتلاحظوا شوفوا كيفاش داير بحال هكا ياك، وداير بحال هكا، يعني هذا راه ماشي مثلث، يعني هنايا راه قوس هذا. واخا دونك هذا راه ماشي مثلث. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غنحاولوا نشتغلوا على هذا المربع هذا كامل ياك، وابري غادي نقصوا منه هاد السبعه هادي. واخا يعني باش نجبدوا لو سونتر غرافيتي ديالو مع داكشي الاخر. فاول حاجه كنعرفوا خصنا نحسبوها هي لا سيرفاس. بالنسبه لا سيرفاس عندنا اس 1. شنو قلنا دابا اس 1 شنو ولات هي هذا المستطيل هذا كامل. دونك هي هاد المسافه هذه اللي هي 6 4 5 اللي هي 15 ياك، مضروبه في الارتفاع هذا اللي هو 10، يعني 15 في 10 اللي كتساوي لك 150 سنتيمتر كاري. مزيان. نجيو لاس 2. شنو هي اس 2؟ اللي هي قاعده في الارتفاع مقسومه على جوج، يعني عندك 6 مضروبه في 10 مقسومه على جوج، وهادي 6 في 10 هي 60 مقسومه على 30 سنتيمتر كاري. عندك اس 3. اس 3 اللي هي 5، عندك 5. هاد الارتفاع هو اللي فين عطاوه يعني 6 سنتيم، يعني 5 في 6 هي 30 مقسومه على جوج هي 15 سنتيمتر كاري. عندك عاوتاني الاس 4. فين راه الكات؟ 1 2 3. الاس 4 هي الدائره هذه، يعني بي في ار اس 2، يعني بي مضروب في 3 اس 2 حتى نشوفوا شحال هادي تعطي. واخا عندك عاوتاني الاس 5. الاس 5 هو نصف الدائره هذا. بالنسبه لنصف الدائره كيف ما كنقولوا بالنسبه للشعاع هنا هو جوج، دونك غادي تكون بي مضروبه في جوج اس 2 مقسومه على جوج، ونحاولوا نلقاو النتيجه. عندك اس 6 هو هذا، ولكن اس 6 كيف ما قلنا هو هذا، ولكن حنا نعتبروه كامل مستطيل، يعني عندك 10 مضروبه 10 في 10 كتساوي 100 سنتيمتر كاري. وعندك عاوتاني هذا اضربو على دائره هذه اللي هي بي مضروبه شحال عندك في الاخر بي في 10 أس 2 مقسومه على 4، ونحاولوا نشتغلوا نلقاو النتيجه ونحسبوا لا سوم ديال لا سيرفاس ونلقاوها. واخا ديزولي غنحاول نكالكولي هادشي. فبالنسبه لهادو اللي فيهم النقيطات، يعني هادو اللي بغينا حنا نحسبوهم يعني كيبقاو بوزيتيف، مي بحال هادو اللي خاويين بحال هاد الجوج والثلاثه والسبعه فهادو حنا بغينا نقصوهم. واخا دونك شنو كنديروا لهم؟ كنديروا لهم ناقص. عندك في الجوج الاس 3 حتى هي ناقصه لا سيرفاس 7 راه ناقصه لا سيرفاس، وكتجي كدير 150 ناقص 30 ناقص 15 زائد 120 زائد 6 زائد 100 ناقص 78.53، عاد كتكتب هاد لا سيرفاس هادي اللي هي 161.05. دونك دابا حتى لهنايا شفنا كيفاش كنحسبوا لا سيرفاس ديال كل حاجه. دابا بخصوص الاسقاط على اكس اي مع ايكغيك اي، يعني شنو غادي نشتغلوا؟ يعني عندك اول حاجه هي اس 1. بالنسبه لاس 1 اللي هي هادي شنو هو لو سونتر غرافيتي ديالها هو هذا. واخا
دونك هادي الا درتي الاسقاط من دونك شحال هي المسافه من لهنا حتى لهنا؟ هي شحال عندك هنايا كدا كامله هادي 15 مقسومه على 2، دونك من لهنا حتى لهنا كتبقى لك 7 اونز، يعني 7.5. مزيان. وشحال كتبقى لك من المسافه عاوتاني من لهنا حتى لهنا؟ يعني هادي الا درتي لها الاسقاط على هنا، دونك عندك 10 مقسومه على 2 اللي هي 5. واخا من بعد شنو كدير؟ كدير هاد 150 هادي مضروبه في 7 اونز، يعني عندك 150 مضروبه في 7.5، وكدير عاوتاني 150 مضروبه في 5، كتلقى النتيجه هنا وكتلقى النتيجه هنايا. واخا يعني عاوتاني عندك هادي بالنسبه لاس 2 عندك هاد المثلث هاد المثلث هذا لو سونتر غرافيتي ديالو غادي يجي هنايا. واخا يعني المنصبات ديال الزوايا يجيو هنا. مي هاد المسافه هادي هنايا هي اش على 3، وهادي هي 2 اش على 3. بالنسبه لهنايا هادي 6 سنتيم، يعني هنا يقول غادي تبقى لك 2 سنتيم، وهنا غادي تبقى لك 4 سنتيم. دونك عندك من هنا حتى لهنا 4 سنتيم. 4 سنتيم زيد لها 4 هي 8، و8 زيد لها 5 هي 13. واخا دونك هنا غادي دير 13. غادي تجي عاوتاني شنو حسبنا الاس 2، غنجيو للاس 3. بالنسبه للاس 3 حتى هو عندك من هنا حتى لهنا اش على 3، وهنا 2 اش على 3. بالنسبه للطول ديالو اللي هو عندك 5، دونك 5 مقسومه على 3، دونك عندك 5 مقسومه على 3 هي 1.67. فهادي 1.67. بالنسبه لاس 2 نسينا ما حسبناهاش، دونك هي هاد القيمه هادي ياك، هاد القيمه هادي اللي هي 10 مقسومه على 3 هي تعطيك 3.33. وحتى هنايا عاوتاني عندك هاد الارتفاع ديال هاد اس ديال هاد المثلث ديال الطروه اللي هو 6 سنتيم. 6 سنتيم مقسم على 3 كتعطيك 2. واخا غنمشيو للكات الاس 4 اللي هي هادي اللي هي الدائره. بالنسبه هاد المسافه هادي عندك من لهنا حتى لهنا شحال؟ عندك هاد المسافه هادي 3 سنتيم، وعندك واحد ليسباس ديال 4 سنتيم يعني تعطيك 7 سنتيم. واخا وعندك عاوتاني من لهنا حتى لهنا بارابور هادي، يعني شنو غتكون عندك؟ غتكون عندك 3 سنتيم وال10 هي 13. واخا بالنسبه لاس 5 يعني فرا الاس 5 هي هادي، هي ضربوا على الدائره هادي. فبالنسبه غادي تجيك حتى لهنايا، يعني من النص ديالها يعني 4 تقسمها على 2 غتعطيك 2 سنتيم من هنا حتى لهنا، دونك 2 و5 هي 7. واخا مي بالنسبه لاو ايكغيك عندك هاد لابارتي هادي راه جات في الجهه السالبه، راه جات من تحت من الاخر، يعني عندك هكا الموجب ومن هنا لتحت السالب، دونك هي جات من هنا السالبه اللي هي شنو؟ هي 3 بي اودي 3 بي على 4 هي 4 ار، هي 4 ار على 3 بي، هي 4 مضروبة في 4 ار على 3 بي. شحال هي لا ديستونس؟ هي 2. غتعطيك 0.84، ولكن حيت جات لتحت تكون سالبة، يعني غادي دير ناقص 0.84. دونك كتبقى لك الجهة الأخرى أودي كتبقى لك الاس 6 اللي هي هاد المستطيل هذا كامل. بالنسبة لو سونتر غرافيتي ديالو تقريبا غادي يجي هنايا، يعني عندك من لهنا غدير ليه الاسقاط حتى لهنا، دونك من لهنا حتى لهنا كيفاش داير؟ اولا بعدا راك في الجهه السالبه. مزيان، يعني شنو عندك؟ هاد المسافه هادي كامله هي 10 تقسمها على جهه ناقص 5. واخا وبالنسبه لهنايا عندك عاوتاني هادي هي 5 سنتيم، يعني غنجي دير 5. واخا شنو بقات لك هاد السبعه هادي. بالنسبه للسبعه كيف ما كتشوفوا هادي كيف ما كنقولوا غادي يجيك لو سونتر غرافيتي ديالها هو تقريبا هنايا. دونك هادي عندك هنايا 4 ار على 3 بي، وعندك حتى هنايا 4 ار على 3 بي. واخا مي هاد لا ديستونس هادي من لهنا حتى لهنا شنو كتساوي؟ كتساوي ار ناقص 4
ار على 3 بي. دونك بالنسبه لضربه ار على 3 بي شنو غادي تساوي؟ عندك 4 مضروبه في هاد الشعاع اللي هو 10 مضروبه في 10 مقسومه على 3 مضروبه في بي، اللي تعطيك 4.2. دونك دير 10 ناقص 4.2 اللي غادي تساوي 5.8. دونك هاد المسافه هادي اللي تبقى كاينه تساوي 5.8. واخا يعني 5.8 منين حتى لين، يعني عندك من لهنا حتى لهنا غادي تعطيك 5.8. ولكن كيفاش غادي تكون؟ غادي تكون بطبيعه الحال سالبه حيت جات في الجهه السالبه، وعاوتاني هكا غادي تكون عندك عاوتاني حتى من لهنا حتى الاخر، يعني غادي تكون عندك يعني بارابور لا هادي غادي تكون عندك فيها نيشان 4.2، هادي تكون فيها 4.2. دونك هاد لا ديستونس هادي الا درتي لها الاسقاط على هنايا غادي تعطيك 4.2. دونك وفي الاخر شنو كدير؟ ديما كنا كدير بحال دابا 13 في ناقص 30 كتحطها هنا، كدير 3.33 في هادي وكتحطها هنا، ونتايا غادي نتمنى يكون مفهوم. بلاتي غادي نضرب واحد الكالكول. فكيف ما كتشوفوا الكالكول هو هذا. دونك حتى هادو اللي موجبين كيف ما كتشوفوا هنايا خرجوا لنا هادو موجبين، بحال فاش كدير هاد 1.67 مضروب في ناقص 15 اوتوماتيكمون غتعطيك في هاد اس اي اكس واحد النتيجه اللي هي نيجاتيف. علاش؟ حيت كيف ما قلت لكم في الاول حنا ما عندنا ما نديرو بهادو اللي خاويين، ما عندناش بهم الغرض، حيت حنا الشكل ديالنا شنو هو؟ هذا هو الشكل ديالنا، يعني هذا اللي غادي بالكحل هذا صافي، وهاد الدائره وهكا وهكا وهكا، يعني هذا هو اللي بغينا حنايا. دونك هادو دونك ما عندنا ما نديرو بهم، دونك غادي يجيو هنايا منقوسين، يعني غادي تلقاهم نيجاتيف. من بعد غتحسب هادو كاملهم غتحط النتيجه هنا، هادو كاملهم تحط النتيجه هنا، وكتجي القاعده اللي كتقول لك اكس جي كتساوي لا سوم ديال اس اف اكس اي على لا سيرفاس. دونك كتاخذ هذيك ديال اكس اف اس اللي هي هذيك كتقسمها على لا سيرفاس، لا سوم سيرفاس كتعطيك 5.6 سنتيم بالنسبه لاكس جي، يعني 5.6 تقريبا غادي تجيك 5.6 هنايا واخا. وعاوتاني عندك إكغيك جي غادي تجيك هنايا 7.13. كيف ما كتشوف خدينا ديك لا فالور قسمنا على ستون سيرفاس كتعطيك 7.13. دونك 7.13 غادي تجيك 7 غتجيك هنا. دونك لو سونتر غرافيتي ديال هادشي كامل تقريبا هو هذا. دونك هذا هو الجي توتال، يعني هو هذا واخا. دونك كيف ما كتشوفوا الفيديو حتى لهنا غادي يسالي. بالنسبه للفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا حاجه وحده اخرى.